يلا يلا ثانيه ورجاله يلا ايه الثالثه الثالثه. طب يا جدعان معلش معلش الراجل عنده شغل والله معلش ممكن حد يصور؟ حد يصور يا جماعه؟ الراجل عنده شغل. حد يصور يلا حد يصور. صور يا باشا يلا بس يا جماعه يلا حبايبي يلا صح شكرا يلا ثانيه ورجاله يلا يلا ايه الثالثه الثالثه. طب يا جدعان معلش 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 الراجل عنده شغل والله معلش ممكن حد يصور؟ حد يصور يا جماعه؟ الراجل عنده شغل. حد يصور يلا حد يصور. صور يا باشا يلا بس يا جماعه يلا حبايبي يلا صح شكرا يلا بص يا حبيبي.